تكريم بعض سيدات المجتمع. كنشكروه جزيل الشكر وكنعتبروه ولد من اولادنا اللي هو كافح باش يوصل. بالنسبة للمجتمع المغربي او المجتمع الاسباني بهذه الجمعية ديال الامل اللي هو دايرها بالنسبة للاسبان ولا المغرب، قام بزاف ديال الحفلات في اسبانيا وفي المغرب كذلك. كنعمل تكريمات، باقا كنعقل كانت الله يرحمها مدام شنا، كنت انا، كانوا بعض الفعاليات اخرين. المهم الشكر الجزيل ماشي غير لهم، جميع الناس اللي هي ساهمت في هذا نجاح هذا الحفل هذا، في تكريم عدة فعاليات بالمجتمع المدني، منهم اللي في العمل الاجتماعي، الثقافي، جميع المجالات. والتعاون دائما كان موجود بين المغرب واسبانيا، ولكن هو بانه شاب بالطموحات ديالو بغى يزيد ياكد هاد العلاقات اللي كاينه بين المغرب واسبانيا. حنا الحمد لله المغرب راه عنده علاقات طيبة مع جميع انحاء العالم.